هل تعتقد أن مفهوم الصبر هو مجرد تحمل كل شيء بصمت؟ إذا كان الأمر كذلك، فربما تكون غافلا عن سر عظيم وقوي في القرآن. إن فكرة أن الصبر علامة ضعف هي مغالطة كبيرة، فالصبر الذي يتحدث عنه القرآن ليس عجزا أو يأسا، بل هو قوة واستراتيجية واختيار واع لديه القدرة على تحويل الفشل إلى نصر ونجاح. دعونا نفهم المفهوم الحقيقي للصبر، اللي وصفه القرآن بأنه مفتاح الفلاح، أي مفتاح النجاح. مشكلتنا الكبرى هي أننا نعتبر الصبر مرادفا للعجز، لكن القرآن يعلمنا عكس ذلك تماما. يقول الله تعالى في سورة البقرة: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. تأملوا، لم يقل الله اصبروا وانتظروا، بل أمر استعينوا بالصبر والصلاة. هنا ربط الصبر بفعل نشط وهو الصلاة، وهذا يعني أن المرحلة الأولى من الصبر ليست الصمت، بل عرض حاجتك أمام الذات الأقوى والقادرة على كل شيء. عندما تكون صابرا فأنت لست وحدك، رب الكون يصبح نصيرك وحاميك بكل قوته ورحمته. هذا ليس ضعفا، بل هو القوة الحقيقية. أفضل الأمثلة على قوة الصبر العظيمة هذه نجدها في حياة الأنبياء الكرام. سيدنا يعقوب عليه السلام في فراق ابنه يوسف تحلى فصبر جميل، لأنه لم ييأس من رحمة الله وأرسل أبناءه للبحث عنه. سيدنا أيوب عليه السلام في مواجهة المرض الشديد وكل أنواع الخسارة دعا الله بدلا من الشكوى قائلا: أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. ونبينا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم بعد مظالم الطائف بدلا من الدعاء على أهلها أظهر ضعفه أمام الله وطلب النصر منه. في كل هذه الوقائع لم يكن الصبر مجرد صمت، بل كان دعاء وأملا وسعيا وجهدا مع التوكل الكامل على الله. الصبر لا يقتصر على المصائب فقط، بل له 3 درجات مهمة. 1. الصبر على الطاعة، تحمل المشقة في تطبيق أوامر الله مثل الاستيقاظ لصلاة الفجر. 2. الصبر عن المعصية، الصبر الكفاح لحماية النفس من الأفعال المحرمة والشهوات. 3. الصبر على المصيبة، الرضا بقضاء الله عند الخسارة أو الحزن، وطلب العون منه والسعي للخروج من هذه المحنة. كيف نجعل قوة الصبر هذه جزءا من حياتنا؟ إليكم 4 طرق عملية. 1. إصلاح الفكر، اعتبروا المشكلة وسيلة للتقرب إلى الله وليست عقابا. 2. الارتباط بالصلاة، كلما شعرتم بالضيق في قلوبكم التجئوا إلى الله فورا من خلال الصلاة واطلبوا العون. 3. السعي والعمل، إلى جانب الدعاء ابذلوا جهدا عمليا لحل المشكلة. في حالة المرض اطلبوا العلاج، وإذا فقدتم وظيفتكم ابحثوا عن أخرى. الصبر والعمل متلازمان. 4. الشكر والامتنان، حتى في الظروف الصعبة ذكروا نعمكم الحالية، فهذا يمنح القلب الطمأنينة والسكينة. خلاصة القول هي أن الصبر من منظور إسلامي ليس عجزا، بل هو دعاء وسعي وتوكل كامل على الله. تذكروا دائما أن ثمرة الصبر حلوة في الدنيا وفي الآخرة. إذا أثر هذا المفهوم الحقيقي للصبر في قلوبكم فاضغطوا على زر الإعجاب وشاركوا هذا الفيديو مع أحبائكم وأقاربكم، فمن الممكن أن تكون هذه الكلمات بصيص أمل لشخص ما. أخبرونا في التعليقات كيف اختبرتم قوة الصبر في حياتكم، ولا تنسوا الاشتراك في قناتنا لمزيد من الفيديوهات المعرفية. وفي الختام ندعو جميعا: اللهم ارزقنا الصبر الجميل وثبتنا عند كل ابتلاء. آمين.